السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في مجالات كتير ممكن تسمع عنها لأول مرة وتفتكر إنها حاجات نادرة أو مش منتشرة، لكن لما تدخل جوه التفاصيل بتكتشف إن في تجارة كاملة ماشية بصمت وبتحقق أرباح ضخمة. واحدة من المجالات دي هي تربية التماسيح. التمساح الحيوان المعروف بشراسته وقوته بقى النهاردة مصدر دخل للمزارع كاملة، وبيدخل في سلاسل إنتاج معقدة من الأكل للجلد للطب التقليدي. في الصين المجال ده مش بس موجود، ده بقى جزء كبير من الاقتصاد المحلي. في الفيديو ده هنتكلم عن ازاي الصين بتربي التماسيح وبتستفيد من كل جزء فيها، والأهم هل ده فعلا بيتم تحت رقابة محترمة ولا في انتهاكات. بس لو أول مرة تشوفنا ما تنساش تشترك في القناة عشان يوصلك كل جديد. الصين بدأت تهتم بتربية التماسيح بشكل منظم في التسعينات، وكان الهدف وقتها تقليل الصيد الجائر وتأمين مصدر ثابت للجلود عالية الجودة، بدل ما يتم صيد التماسيح البرية وانقراض الأنواع. الحكومة سمحت بإنشاء مزارع مرخصة تخضع لرقابة بيطرية وبيئية. الأنواع اللي بيتم تربيتها مش أي نوع وخلاص، في تركيز على التمساح السيامي ونوع تاني أمريكي لأنهم بينتجوا جلد أنعم وقابل للدباغة، وكمان بيوصلوا لحجم مناسب في وقت أقصر. الدورة بتبدأ من جمع البيض في موسم التكاثر، وده بيكون في جو حر شديد لأن درجة الحرارة بتأثر على تحديد نوع الجنين. كمان البيض بيتخزن في حضانات بدرجة حرارة ثابتة وبتقعد فترة الحضانة من 70 ل 80 يوم. بعد الفأس التماسيح الصغيرة بتتحط في أحواض خاصة فيها حرارة مناسبة، مياه متجددة ومساحة كافية للحركة. والغذاء بيكون متوازن، لحوم مجمدة أو مخلفات دواجن أو أكل مصنع مخصوص. طول فترة التربية بيتم تسجيل كل حاجة، الوزن والنمو والسلوك والحالة الصحية. التربية بتاخد من 3 ل5 سنين على حسب النوع والهدف من التربية. لو الغرض الجلد بس بيتم الذبح في سن أصغر لما الجلد بيكون أنعم، ولو الهدف كمان اللحم بيستنى لحد ما يوصل حجم مناسب لتسويق اللحوم. أهم وأغلى حاجة جلد التمساح بيتنضف ويتدبغ في مصانع متخصصة وبيتباع لماركات فاخرة أو مصانع محلية. شنط جلد تمساح أصلية ممكن تبدأ من $1000 وتوصل لأكتر من 10,000 حسب الجودة والشغل اليدوي. الصين دلوقتي بقت من أهم الموردين لجلد التمساح في العالم بعد استراليا وتايلاند. اللحم بيعتبر مصدر بروتين بديل وفي طلب عليه في مناطق جنوب الصين، بيتقدم في شوربة ومشوي أو حتى في سندوتشات سريعة. بعض الناس بيقولوا انه طعمه قريب من الفراخ بس فيه نكهة بحرية خفيفة. والعظام والمخالب والأسنان بتدخل في صناعات الحرف اليدوية، وبعض المعتقدات الشعبية بتستخدم أجزاء من التمساح كمكونات للطب التقليدي، خصوصا في وصفات العظام والمفاصل. مزرعة متوسطة فيها حوالي 500 تمساح ممكن تحقق مبيعات سنوية بأكتر من مليون يوان، ما يعادل حوالي 140 ألف دولار. الصين فيها عشرات المزارع المرخصة وبعضها بيشتغل على التصدير بالكامل. تربية التمساح وفرت فرص عمل لناس كتير، من عمال حضانات البيض لناس بتشتغل في المعالجة والدباغة لمصممين في مجال الجلود. رغم المكاسب في جدل كبير حوالين تربية التماسيح. منظمات حقوق الحيوان بتقول ان التماسيح كائنات برية المفروض تفضل في بيئتها الطبيعية، وبعض التقارير بتتكلم عن ممارسات غير إنسانية في الذبح أو ظروف تربية سيئة في بعض المزارع. على الجانب التاني الحكومة الصينية بتقول إنها بتراقب كل المزارع وإن التربية المنظمة أفضل من الصيد العشوائي اللي بيهدد الأنواع بالانقراض. في نوع من الموازنة ما بين الحفاظ على الأنواع والاستفادة الاقتصادية واحترام المعايير الأخلاقية. تربية التماسيح في الصين مش مجرد مزارع، دي منظومة متكاملة بتجمع بين العلم والتجارة والرقابة. من البيضة لحد الشنطة الجلد أو طبق الأكل، كل خطوة محسوبة. اللي بيحصل ورا الكواليس مش بسيط، وراه جدل كبير ومصالح متشابكة. وسواء كنت مع أو ضد، فالمجال ده بيكشف قد ايه الانسان ممكن يطوع الطبيعة لخدمته، بس دايما في تمن. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناة عشان يوصلك كل جديد.